Tu m'arrives pas Billy. الو الو، معك المساعد التقني ديال l'opérateur ديال الهاتف النقال. Ça va؟ اسمح لنا اخوه، راهي 12 تاع الليل، ما نقدرش نقول لك صباح الخير ولا تصبح على خير. واش تحبوا خويا؟ نوضنا الجزائر كامل على جال les bonnes nouvelles اللي عندنا، واش بالي؟ واش مضاني تبعثوهم SMS؟ هذا جديد اخو، option من كثر نحبوكم درنا عفسه جديده، نهضروا مع ال client en live. Bon خويا، واش راك حاب تقول؟ وخلينا نرقدوا يرحم والديك. ما تقدرش ترقد، ماناش رايحين نخلوكم ترقدوا خو. Bonne nouvelle، من 12 تاع الليل ل 4 تاع الصباح تهدر باطل. من 12 ل 4 تاع الصباح نهضر باطل، مليح، روعه هذه تاع باطل. سمحنا اخو، ما بقاولناش les unités، نشارجيو نسكيلكا. الله يهديك يا ربي. الو سي جمعي، toujours حنا. يا صاحبي، وشن هذا اخويا؟ اي 3 تاع الصباح محمد. Justement حنحبوا نفرحوكم، نعرفوا نخيروا الوقت، تلعبوا معنا تربحوا بزاف les cadeaux. نلعب معاكم؟ تلعبوا معنا تربح، تعطوك 3 تاع les portables وهدايا اخرى اخو. وكيفاش نلعب معاكم؟ كيفاش؟ جاوب على 3 اسئله اخو. السؤال الاول، البحر تاع الجزائر جاي من الفوق ولا من تحت؟ Passe هذه، passe جوبتها. السؤال الثاني، على قداش يجوزوا les informations تاع 8؟ على 8. السؤال الثالث والاخيره، شيخ زربوط غنى اغنيه واسمها القهوه ولا تاي، شكون اللي غنى القهوه ولا تاي؟ قهوة ولا تاي، الفاهم. ايوا. مريزق. من على ساعه نزقولك نروحو نديليبيريو ونعيطوا لك خو، ما تقلقش ان شاء الله تربح. À toute client. Pas possible. مالو واش خويا نجحت؟ حاجة معي، مبروك عليك، راك باسيت جست ال deuxième tour. شوف خويا، حبيت نقول لك حاجة بصح ما تقلقش مني، ما تخليناش نرقدو. واش مرقاد فيتيتي في اللعب خو، تلعب معانا تربح فيتيتي راسك يحبس، les options، freinage ABS، boîte vitesses automatique، نزيد لك خو direction assistée يا جدك. واسمع هادي الفيتيتي اللي تربحو équipée ب GSM وال Bluetooth. بلو واش؟ توت تدخلوا en contact مع كاع الناس، عجبك الحال client تعرف هبلناكم. واش نقول لك، ماشي غير هبلتونا برك، راكم قريب تورثونا. راكم استعمرتونا، فهمت؟ عباك انا هذا الوقت مخي ميت بلا. ما تقلقش. وانا مريض السكر. ربي يجيب شفا ان شاء الله. فهمت خويا؟ بعد عندك les cellules يبداو شوية يطلقوا لي واحد ال produit، وداك ال produit يطلع لي للراس، فهمت حبيبي؟ وكي يطلع للراس شغل تغلق لي الباب هذيك تاع يكونوا les paroles مستفين الناس ملاح. ما نخافش من نبدا نقول محمد راني راكب مع بنتي ومرتي معايا، وراهي قريب 4 ولا 5 تاع الصباح يا حنوني، وعلى ما تخافوش ربي. اسمع، هي خرجت ال résultat، راك ربحت سبعة وتيموما باطل. تيموما. مازال تاني راك ربحت 150 مطرق تاع سواك. اي روح داركم تتمسخر بي انا مع الصباح. تيموما تمسخروا بالناس، تحشمش مصباح وانا ساكت لك. ايا ما تبقاش بنادم، انا خدام انا محمد، ولا حبيت كنت تشك صبعي كنت نقتل روحي ولا واش؟ ما تقلقش جمعي، مازال كاين مفاجآت شبيك. مازالوا كاينين المفاجآت، مازالوا كاينين مفاجآت، مازالوا كاينين مفاجآت. oui كروشي تاخذ رايه، اذا حبت تعيش ياماتك لاباس كروشي. والله انا مليح الراسه ما نعرف كاع منين، لكن نكسر له كاع الرحمة تاعو ذوك التليفونات. déjà كرهت التليفون، هاي ما نزيدش نهضر كاع في التليفون، هاي تكنولوجي فين هاي la batterie دوكا، هاي لا عيط دوكا عيط. هكا نغم روحي وخلاص، يعطيني الموت. ندير الفراش ديتو كاع الفراش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الو. تنحي la batterie ولا تريح، راك ربحت option، عندك 15 دقيقة بلا batterie. رانا داخل la puce جمعي، نهبلوكم تكنولوجي. عجبك الحال client؟ مريم مريم ما كاش la batterie. شنتي؟ صباح الخير. صباح الخير. نط نط. رقدت مليح؟ bien. يعيشك الجمعي، طيب قهوة وحدك مانيش قادرة. على بالي انت بنتي قاعدة رقدتي رقدتي، دوك ندير لك انا قهوة بالفرماج واسيلك ثاني كازوز بال pain beurré تسيبيه فوق الطابل. اسمحي لي بزاف بزاف، les unités تاوعي كامل كليتهم في ال vote تاع الحان وشباب. eh oui à ton avis. ايه سفيان. ايه شكون سفيان؟ بنت خادم الخير؟ لا لا بابا اللي غنى كاظم الساهر، واش بيك؟ كاظم الساهر. هاني معاك هاني معاك، هذاك الشباب اللي عنده look شباب هو بالذات. ها بنتي هايلك هايلك الشيكولا تاع بنتي. ماني سلفي لي portable نهضر مع صاحبتي، ماني غير شوية تعيشي. شكون؟ الشيف اسامة اطيب. يا اختي ما راتيش حتى حصة تاعو. عندي les recettes نجيبهم كامل من الانترنت. لا لا هذه جديدة ما نعرفهاش، قولي لي عليها دوك. شوفي شوفي. خلاص فهمتك. لا لا la pâte feuilletée نعرفها، عندي la recette تاعها، عندي. ايه الا حبيتي نمد لك la recette تاع الكاطو هذاك. ايه. Code PIN فيه 5 chiffres، jamais سمعت انا code PIN فيه 5 chiffres، 4 chiffres code PIN. سيدي علي، نقولك حاجه، الدراهم يوم عندك. مش عندي دراهم مكاني. كيف ما مش عندك دراهم؟ عطيتك دراهم. سيدي علي، دير لي هاك، تعطيني téléphone codé. خلاص، تلاقاو في الحومه، هاي صح. الله يهدي ما خلق. صح. يا درا هذا وراه ثاني. والآن اسمحي لي، يجب أن أعود لاستكمال مشروع العلوم مع ديانا. بابا. ليدي، كاش نهار تصرى لك déchirure. ما كاش مع من تحضر، وين تسمى راهم معولين عليا. والو والو، سمحي لي، من بعد نعيط لك. صحة صحة. سيكون حفلا لا مثيل له. كيف حصلت على التذاكر؟ وكيف عرفت أنه فريقي المفضل؟ والآن هل ستذهب معي؟ سأذاكر ليلة. بابا. والآن اسمحي لي، يجب أن أعود. تسمى باباكم كي راح له الشون باش وليتو حابين تسمعوه. جمعي، واش شريت لنا؟ ها؟ مريح ماما. بابا، علاش جبتها هذه؟ على بالك الجمعي، البارح برك تعلمت recette جديده، حمام محشي بالكفته. انت تهضري على كرشك. هذه جبتها parce que سرقوا لي portable. سرقوا ال portable؟ على هادي كان هو الراجل raccrocha لي في وجهي. انا ما جيت موراه بابا. على نجري موراه؟ نحالي الهم، ريحني. كانت normalement نروح نقول له يعطيك الصح. واش جاب ال portable الحمامه؟ الو، ايه، وش رايك؟ هذه يا وليدي، هذه كانت كاينه قبل ما يخرج portable، هذه هي الاولى. ايه، على بالك. هذه. هذه جد، هذه بابا الشيخ، فهمت؟ تضحك، نضحكوا نضحكوا باش ما تعرفوش التاريخ. هذه كانوا بكري جدودنا يكومونيكيو بها مع بعضهم. هذه هي ال facteur تاع الملوك والسلاطين تاع بكري. فهمتك بابا، الحمامة هي ال portable ديالك. هاي بنتي تفهم بالخف. و la puce وين تجي؟ La puce تجي في راسك. La puce ما توشي لاش، نبقاو بالتحديه. يابا، ما تخافش تهرب لك. هذه ما فيهاش code PIN كيما ال portable تاعك. الحمام fidèle، الحمام كي تبعثو يعاود يولي. انت ال portable تاعك لو كان يسرقوها يولي؟ الجمعي، منك بالصح، حمامه portable. شوف، عطيني نص ساعة درك نريشها، نحمرها ونحشيها بالروز، تجي هايله. هبلتي ماما، حبيتي تحكمنا la grippe aviaire. بابا، بصح الحمام كيفاش يعرف وين بعتو؟ باص تشوف، باش تفهم مليح ندير لك حبه قمح. نقبت هنا، ايوا خلاص حفظتها، ما عليناش. Bon، دوك تحبط منا ومن بعد تدور هكذا، شوف على بالك. إيه، زدتك حبه قمح، هاي يا سيدي، هاي voilà، هذه بنجرح. ومن بعد عندك لوساندي، دوك تتبعها وتروح هكذا، بصح بلا ما تروح البحر، راني خايف لا تحرق وتخليني. تجي منا على القبة المدنيه، هنا راه يقابلك مقام الشهيد. من بعد منا، شوف، من المدنية تروح direct لبوزريعه، راني ندير لك زوج قمحات تما، شتم هذيك معناتها صاحبي يسكن تما. ها فهمت؟ اوه بابا، شكون علمك تنطريني الحمامة هكذا؟ أه، نسلك راسي يا بنتي، عندي العروفيه، باباك موسيقاري يا بنتي، الراس فارغ، قراني الجوع والحفا. وعلاش ما يروحش منا؟ اي، ما يقدرش يروح منا بنتي، منا كاين ال parc zoologique، وهو déjà راهو مخصوص حيوانات، لو كان يشوفوه يسرقوه لنا. ما تجوش منا، راك تشوفي la Casbah. إيه. اروح تشوف نوري لك la Casbah كيفاش كانت. شوف la Casbah، إيه، شوف شفت كيفاش كانت la Casbah. Bon، خلينا من la Casbah. مالا غدوه ان شاء الله تبدا المهمة تاعك الاولى، ما تبهدلنيش. Direction بوزريعه عند صاحبي، d'accord؟ اسمع، يعني دوك ما يهديكش ربي وتروح ترقد كيما الناس، ها؟ انا ما نرقدش حتى يجي القمري. بالك ماشي محل كاش ما صرالو، ولا بالك يكون مصاب صاحبي وراه يستنى فيه. انا نقول وقيله حصل في ال circulation. جاب لي ربي رفدي بيتشو، مشطوا شعركم وروحوا ترقدوا. تصبح على خير. خليهولك بيتشو ونسك. الكومري تاعك يكون الحق ليطالي. والله يكون تلاقى مع كاش escadron رايح حراقه l'Europe، يكون لصق معاهم. déjà هذاك القمري تاع غربه، انت ما تعرفلوش. انت لازم لك تروح دير visite على راسك. هذا هو فهمت عليه يسموهم طيور مهاجرة، يتسمى زوابش هما اللي اخترعوا حراقه. انتما جيتو باش تنرفيوني؟ انا على بالي بلي القمري يجي ويجي sûr. بابا شكيت كاش واحد صيدو. انت ثاني بنتي زعما ال intellectuelle كي معاهم. طيبوا وكلاه بصحته. انت راكي تخمي premier étage، لو كان تطلعي تخمي deuxième étage خير لك. لا بوها لك كي شريتو بابا. ورا بيتشو، ورا بيتشو يا ربي ورا. انا اليوم مانيش حاب نخبط كاش واحد في الحيط. الله خلونا tranquille يرحم والديكم، déjà نروح نريح. والله يا سيدي وخليو الطاقة محلولة باش هكذاك القمري يعرف منين يدخل. وخم بعقلي تقمري تقومر. شكون هذا ثاني؟ السلام عليكم. تفضلوا نتعشاو. بصحتكم. هيا دوك هذا ما يطلق لي لا في النهار لا في الليل. واش بيك يا راجل، حشم هذا وجارنا كله يدخل، بالكش ما يحتاج. جوز قادة جوز. غير خير. سمعت خبر راني جاي نجري. ما كذا تجري، انا دايرين pétrave. سي جمعي تلاقيت برزقي وقال لي يا ودي بابا ماهوش مليح، راني جاي نجري. لاباس؟ لاباس الحمد لله، رانا كيما يحب ربي يا قادة. ريح سي قادة تاكل معنا لقمة، والله لا نسيبتك تحبك، عندك الزهر. صح، ريح تاكل معنا لقمة. تاكلوا بالصحة، الحمد لله راني كليت. المعلمة دارت لي واحد الشطيطحة بالحمام بنا عمري ما ذقتها. عطيلو يشرب، عطيلو. اشرب بصحتك، خيار الماكل سي قادة. يسلمك. منين جاك الحمام؟ شريتها جمعي، واش بيك؟ منين شريتو؟ شريتها من الحانوت. وكيف اللون تاعو؟ جبتها مريشه. وحمامه ولا قمري؟ ما على باليش هكذا. راك تشوف رزقي. رزقي قال لي يا ودي راه شوية عيان برك، هذا مكان ما عرفتوش هاك. اسمحوا لي غير ادو زوروها، ولا نقول لكم حاجة، ادو رقوا خير. متقلق روحك من ورا، هاو التليفون. ولا تحوس نعرف صاحبي تاع بوزريعه شو يدير هذا؟ باش confirmer est-ce que القمري اللي بعد توصل ولا مازال؟ قاعد تهبل فينا وتهبل في روحك. بابا عيطوا ولا غير ما فيها والو. عيطوا بابا. صح بابا عيطوا. بصح بالك يكون كلاه قاعدة. عيط confirmer. ما خاسر والو، عيط. ديالك. انا ما عنديش. الحمام اللي بوستيتو ولا ليا بابا بابا بابا، انتوما واش بيكم تخزروا بيا براك راك. هيا رزقي، هيا جي وليدي، هيا يجي يشوف اللي راهي مكسرت له la boussole واللي راه حرق لطاليا نحيد. شو دوك ولا يبان لك مليح. اروح حنون اروح. واش قال لك بوعلام؟ واش قال لك بوعلام يا القمري؟ واش قال لك؟ réponse. الحمام اللي بوسطيتو ولا لك، بصح البرية تاع بوعلام رجعها لك هي هي. يكون بالك ما عندوش كريدي او PayPal. هذا وين راح مال هذا؟ يا سبحان الله، رات عيني زوج حمامات في قصر قبلي نسمة والبحر، وحدة جا فيها message والاخرى جات فارغة. با تكون هذه هي الطليانيه اللي حكى لك عليها رزقي. واش نجيفك؟ ها؟ ياك بعثتك باش تجيب لي ال message ولا بعثتك باش دير لي regroupement familial؟ انا في الدار نتزوج نخبطك بزليت نحي لك الرحمة تاعك. ما فيها والو جمعي، بين عليها بنت فاميله وزيد حاب يستقر ويدير دار ويدير ولاد، normal. وهذه نقدر مثلا نحرك عقلي ونديرهم في زوج يديو لي les messages كي شغل واحد عنده deux portables. ايوا واش راك تشوف؟ هيولي زعما تعال تدخل في روحك في حاجة اللي بعيدة، انت تلعب les portables وانا ضرب راسي. ما توليش مع وليدي parce que هاد المرة ما عندك حتى سبب باش ما توليش. راني طليت فيك bien وطليت في مرتك très très bien، alors ما تبهدلنيش. وكي تولي هاد المرة ان شاء الله تصيبني موجد لك une prime مهبوله، 6 حبات روز من نوع الرافع من الخشين. ما تبقاش تكسر في راسك على مرتك يا اخي، ال niveau social تاعك ولا باس، ماناش مفرطين فيها. جاية غير قبيلة كتبحثنا على ال réseau باش ما ديرونجيتها. مالا اخدم خدمتك نخدم خدمتي هكذا. القمري ها يا حنوني، حان وقت السفر، تعال. يابا لو كان ما يوليش، كان ما يوليش نزروط له الفاميليا تاعو كاع برا. لو كان يولي نزروطك حتى برا. شتي ساره la grippe aviaire ظهرت قبل 100 سنة في الطليان، ما كنتش على بالي، حسبت لي غير كيما اكتشفوها. يا ودي المشكل ما راهوش هنا، عباك les symptômes اللي حنا قريناهم ونعرفوهم يتشابهوا مع les symptômes تاع la grippe العادية وبزاف امراض واحدة اخرى، تسمى صعيبة باش نلقاو هذا المرض بعدا عند الانسان. صح، بصح عند الطيور باينة. باينة، علاش ماشي باينة؟ ايوا ساره وين رحتي؟ كنت هنا برك عباك تفكرت عفسه. ايه هكا ساره la grippe aviaire. ساره بالعقل ساره راكم تربوا في الحمام هنايا. كيفاش انا نربوا في الحمام؟ شتيها كيفاش دخلت؟ خرجيها ساره la grippe aviaire. خايفة اني خايفة. ما تخافيش، ما تخافيش روحك. la grippe aviaire. لا هذه الحمامة تاع با ما تاع حتى وحده. هذه الحمامة شتيها كيفاش دخلت وحدها. دوك تروح دوك تروح دوك. خلاص غدوه نجي. لا ساره غدوه ان شاء الله. لا لازم نروح. exposé نشربوا قهوة. لا غدوه نكملوه. على خير. صح مساء الخير عم جمعي، شاك لاباس؟ الحمد لله على خير. سلامه. واش بها الذبح هذا؟ بابا بهدلتني مع صحاباتي، بهدلتني. كيف وين ندير وجهي وين ندير؟ يا ربي يا ربي. واش كي تهضري ساره؟ واش بهدلتك انا؟ لا كنت انا معاكم هنا باش نبهدلك. واش الهضرة راكي تهضري فيها؟ الكبري تاعي راهو هنا. هيا ارواح. هذه غيبه يا سيدي، توحشتك على بالك. واش هذا؟ واش بك؟ غير الخير. راك تبان لي ماكش مليحة. لا جيت ندي sac تاعي برك نروح. يا ماما انفلونزا الطيور، انفلونزا الطيور. واش قالت لك نيف الطيور؟ واش تهضر؟ la grippe aviaire. La grippe. La grippe. كان la grippe لا والو. الكمري تاعي راه لاباس عليها الكمري تاعي. نستعرف بيك نستعرف بيك. واش؟ كاش ما جبت لي خبر؟ هيا نروحو نقراو. هيا. والله غير ولا انا كيما. Bien sûr يولي. اصاله. Alors هذاك واش معناتها هذه؟ اللي بعثته له ابو زريعه صاحبي répond لي. واش قال لك؟ قال لي راك معروض العرس وليدي le 17. Le 17؟ Ouais. راك retard با، 17 عنده يومين، رانا 19، راك retard بيومين. 19 اليوم. تاخذ رايي هاك، هذا ما فيهش كاع ال retard، كاع ال retard تم تليفون bien او ريباراه ليا. تفكرت انا، على بالي علاش. واش كاين؟ La faute تاعي. ها. انا اللي قلت له ما تجوش على ال parc. ولو كان جاز على ال parc؟ لو كان جاز على ال parc كان يلحق بكري، ولو كان انا راني رحت للعرس وجبت الكاطو راني فريتها. انا فهمتك، انا فهمتك. قول لي شحال يستقام لك هذا portable؟ هذا ويستقام لك واحد ال 500. Bon، تبارك توخذ في روحك وتوخذ فيا انا. انا مخذ فيك، انا مش مخذ في روحي. تقول فيها يعني normal، يبان هذا يستقام لي abonnement قمح. Abonnement قمح؟ Bien sûr، هذا la technologie تاع الجدود. روح شارجيه، خاطر déchargé، باين بلي déchargé. الو. Message. Malgré.